يا أيها النبي لم سبحان الله ما شاء الله. فبتديم مقام الزواج. चुप हो जा, आवाज आ रही होगी तुम्हारी। चुप हो। बड़े मको ये चुप हो। قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله وهو بسم الله الرحمن الرحيم. أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما تأتي وأظهره الله عليه عرض
Masyaallah. Masyaallah. صدق الله